عن الاوليجوس. النوع الثالث من الجلايومز الابندايمومز. بدي بس ااكد على موضوع انه خليكم عارفين انه الاوليجو البروجنوسيس احسن من الاسترو اذا قارنت جريد باي جريد. الاوليجو احسن من الاسترو البروجنوسيس. تذكروا دائما انه الاي دي اتش ميوتيتد البروجنوسيس احسن من الاي دي اتش وايلد تايب. اوكي. الابندايمومز من اسمها هي عباره عن تيومر طلع من البروجينيتور سيل قاعد بيحاول يتصرف زي الابندمنت سيلز، شكله زي الابندمنت سيلز، behavior زي الابندمنت سيلز. معنى هون بتتوقعوا تلاقوا الابندايمومز around the ventricles and the spinal cord بالضبط عند الفنتريكلز والسباينال كورد. غالبا الادلت هود ابندايمومز بيجوا بيجوا سوبراتنتوريال، فبالتالي بيجوا عند الفنتريكلز عند اللاترال والثيرد فنتريكل او السباينال كورد اللي هو اصلا حتى كومونر بيجوا بالسباينال كورد كمان. التشايلد هود ابندايمومز بيجوا بالفورث فنتريكل again cerebellum posterior fossa infratentorial. اذا الابندايمومز بيجوا بالتو ايج جروبس. لاحظوا الاستروز بالكبار، الاسترو 40 ل 60، الاوليجو 40 ل 50. البايلوسيتيك لا في الصغار. ابندايمومز بالعمرين. في تشايلد هود ابندايموما وفي ادلت هود ابندايموما. بالادلتس بتكون بالسباينال كورد وممكن تكون سوبرا تنتوريال. بالتشيلدرن بتكون بالفورث فنتريكل فبتكون بالبوستيريور فوسا بالسيربيلم. معناها اذا جاك تشايلد عنده سيربيلر تيومر واحده من الديفرنشال ابندايموما، ايش الديفرنشال الثاني؟ بايلوسيتيك استروسايتوما بالضبط. اوكي. هلا هاي الابندايموما اذا طلعنا عليها تحت الميكروسكوب هيك بنشوفها. قولوا لي شو شايفين؟ كانالز، في دوائر، فيها بروسيسز، حلو. ايه؟ زي النجمة، فيري جود. زي عنقود العنب، صح؟ مبدعين، والله العظيم انكم مبدعين. جود، يعني انتوا اهم شيء شفتوه انهم قاعدين بيعملوا دوائر. هاي الدوائر حوالين ماتيريال. طب ليش قاعدين بيسووا دوائر؟ يلا حدا ذكي يقول لي ليش قاعدين بيسووا دوائر؟ يس لانه هم اصلا وظيفتهم لايننج ا كافيتي. هم they line the spinal cord. هم they line the ventricles. هم they trying to behave in the same manner. ما فيش كافيتي، هم عملوا كافيتي ورتبوا حالهم حواليها. عملوا ناس قالوا لنا نجمه، ناس قالوا لنا عنقود عنب. احنا بنسميها روزيت زي الورده. روزيت. Ependymomas are characterized by rosettes. Rosettes are ependymal cells that arrange themselves around canal-like structures. منيح؟ هذه اسمها rosettes. لاحظوا هون برضه في اشياء زي الدوائر، في برضه روزيتس، بس الروزيت مش حوالين فراغ، حوالين بلاد فيسل، حوالين بلاد فيسل. منيح؟ اذا ependymomas they do form two types of rosettes. Rosettes around canals and rosettes around blood vessels. Rosettes around canals بنسميها true rosettes. والrosettes around the blood vessels بنسميها pseudo rosettes. So we have two types of rosettes in ependymomas. True rosettes and pseudo rosettes. ايش الفرق؟ انه the true rosettes are arranged around canals بينما pseudo rosettes are arranged around blood vessels. واضح الكاركترستكس of ependymoma؟ والependymoma برضه ممكن نسميها 2 3 4 حسب المورفولوجي اللي قلنا عنها، نفس الكلاسيفيكيشن. منيح؟ هلا في certain other tumors مش common بس ممكن نشوفهم related للابنديمال cells بالاريا تبعت الفنتريكلز برضه، منها انه
انه بصير بابيلوما بسميها كورويد بلكسس بابيلوما. متذكرين انه الابندمال سيلز تعمل كورويد بلكسس؟ ممكن يطلع عندي كورويد بلكسس بابيلوما، ممكن صب ابندايموما هي بتكون تحت الابندمال سيلز، وممكن يطلع سيستيك سبيسز بنسميها كولويد سيست. هذول كلهم بيشتركوا بانه لهم شويه ريليشن مع الابندمال سيلز، كلهم related to the ventricles، كلهم benign. بس ليش مهم نعرفهم كلينيكلي؟ مكانهم مهم. شو راح يعمل؟ هايدروكيفالس. exactly. ممكن يسووا هايدروكيفالس. اذا شفنا تيومر related to a ventricle، الموست كومن انه يكون ابندايموما. بس في other rarer tumors اللي منها السب ابندايموما، اللي منها الكولويد سيست، اللي منها الكورويد بلكسس بابيلوما، اللي منها very very rare colloid plexus carcinoma. هذول كلهم بسبب اللوكيشن تبعهم they might present with hydrocephalus. منيح؟ زي ما احنا حكينا عن كل tumors الجلايال tumors، astrocytomas oligodendrogliomas ependymomas and related lesions to ependymal cells. منيح؟ زي ما في tumors بتطلع من الجلايال سيلز، في كمان tumors تطلع من النيورونال سيلز. طبعا هذول ريرة لانه اصلا النيورون is not active، ما بيصيرش فيه كثير ميتوسيس، احتمالية المالجنس ترانسفورميشن والميوتيشنز اقل. بس ممكن يصير في some neuronal tumors. فينا mainly two types of neuronal tumors: central neurocytoma and ganglioglioma. oma benign. زين هذول الاثنين من اسمهم نيوروسايتوما، فبتعرف انها نيورونال ان اوريجين مش جلايال. جانجليو، احنا قلنا كلمه جانجليا هي نيورونز outside the central nervous system. فجانجليوغلايوما and central neurocytoma are benign tumors arising from neuronal cells. لاحظ هذا الاسم فيه شيء غريب، جانجليوغلايوما. It is a mixture of both. بيكون في mixture of ganglion cells and glial cells. اثنين benign، بس عشان تكونوا عارفين انه sometimes في tumors بتطلع من neurons themselves. ماشي الحال؟ آخر تيور اللي نحكي عنه بهاي المحاضرة هذا الكيس. 7-year-old boy presented with headache and abnormal gait. He has no previous medical illnesses. Where do you think the lesion is? cerebellum. غالبا عنده ليجن، ما نعرفش شو نوعه، بس في ليجن بالسيربيلم، عنده اتاكسيك جيت. طيب شو ممكن يكون عنده المريض؟ ممكن يكون عنده تيومر، ممكن يكون عنده نون تيومرس كونديشن. اذا مش نون تيومر شو ممكن يكون؟ ممكن يكون عنده اتاكسيا بعمر صغير، ممكن يكون عنده inherited اتاكسيا. يس. ممكن يكون عنده demyelinating illness. I know انكم لسه ما حكيناش عنهم، بس اذا بيجي عندك ولد صغير عنده CNS symptoms, think of inherited diseases related to myelin. بنسميهم dysmyelination. راح تشوفوها بالفيديوهات بالمحاضرة. But anyway ممكن يكون عنده اشياء كثير، فبالتالي لازم اعمل له سكان نشوف شو اللي عنده. عملنا له سكان، زي ما احنا متوقعين في تيومر بالسيربيلم. شو ممكن يكون هذا التيومر؟ ممكن يكون ابندايموما، لانه ابندايموماز بيجوا بالسيربيلم بالعمر الصغير. جود. غير هيك شو ممكن يكون؟ بايلوسيتيك استروسايتوما، لانه اجين بايلوسيتيك استروسايتوماز occur بالتشيلدرن بالسيربيلم. طيب بس لاحظوا هذا التيومر صغير ولا كبير يعتبر؟ هذا التيومر كبير، يعني most likely انه مش بايلوسيتيك استرو. كمان الابندايموماز معظمهم بناين. فيعني انا اشك انه يطلع هاي او هاي. المارجنز مش كثير ديفايند، يعني في شويه هيك انفلتراتيف. شوف طب اخذنا بايوبسي، مش عارفين احنا شو اخذنا بايوبسي، شو طلع معنا؟ طلع هذا المنظر. شو شايفين؟ هاي سيلولاريتي، ممتاز. فيش فراغات بين السيلز، فيري هاي سيلولاريتي. كمان فاسكولاريتي اوكي، في شويه بلاد فيسلز. جود. ايه بوليمورفيزم شويه. اوصفوا لي السيلز. شو رايكم
رايكم هاي السيلز؟ شو لونها؟ بيزوفيليك. في اسم اخف للبيزوفيليك؟ الاسم العامي شو اسمه البيزوفيليك؟ زرقاء، بلو. شو شكلهم؟ دوائر ولا مثلثات ولا مربعات؟ They are rounded. كبار ولا صغار؟ قولوا صغار. صغار. Compared to other malignant cells. هذا هو وصفهم. These are small, rounded, blue cells. إذا أنا عندي تيومر، ولد صغير بالسيربيلم، تحت الميكروسكوب طلع تيومر small, rounded, blue cell tumor. إذا متذكرين أي شيء من الريسبيراتوري، شيء معنى small, rounded, blue cell tumor. small cell carcinoma ممتاز. فينا several tumors in the body. بيكون شكلهم هيك small, rounded, blue. بيشتركوا بإنه كلهم نيورو اندوكرين in origin. كلهم highly aggressive. بس كلهم respond to radio and chemotherapy, mainly radiotherapy. This is one of them. اسمه هذا التيومر medulloblastima. إذا medulloblastima is a tumor, primitive tumor that affects children. بنلاقيه almost exclusively in the cerebellum. بس بالcerebellum. Cerebellum, children, small, round, blue cell tumor. Behavior تبعه very aggressive. However, لأنهم they respond to radio and chemo, إذا أعطينا radio and chemo, these patients can survive. Nowadays, 75% of them can survive 5 years. Which is يعني كويس بالنسبة لنا. إنه this tumor is a very aggressive tumor. إذا وين ما سمعنا بالجسم small, round, blue cell tumor، بعرف إنه these are primitive cells، بعرف إنه neuroendocrine، بعرف إنه البيهيفير تبعتهم very aggressive، وبعرف إنه they respond to radiotherapy. هذا ينطبق على قلنا لكم إياه small cell carcinoma تبعت اللنج، وينطبق على هون الميدالوبلاستوما. Medulloblastima, by the way, is the most common childhood brain tumor. 20% من childhood brain tumors are medulloblastomas. منيح؟ طب شو نعم؟ لا مش subtype. This is a tumor. This is a primitive tumor. يعني واحد مش من الاستروسيتك، من primitive cells. مش glial أو مش neuronal. Primitive cell tumor. Yes. months ما بعرفش بالضبط، بس it's very aggressive if untreated. With the treatment 5 years. With the most aggressive treatment, surgery, radio and chemo combined. هذا منظر بشوفه بالميدالوبلاستوما. شو شايفين؟ زي الابندايموما. شايفين روزيتس بالضبط. السنة الماضية في حدا قال لي انه شايف عناكب. والله شايفين ممتاز. احنا بنسميها سبايدرز، احنا بنسميها هذه روزيتس اجين. بس هاي روزيتس اراوند ا ماتيريال، نيوروبيل ماتيريال، فبنسميهم اسم خاص هومر، مش سمسم، هومر رايت روزيتس. اذا صفات الميدالوبلاستوما سمول راوند بلو، هايلي اجريسيف، معناها في ميتوسيس كثير، بيكون فيهم ابوبتوسيس كثير كمان هاي السيلز، وبيكون في عندي روزيتس اللي هي هومر رايت روزيتس. الصورة اللي قبل هي كانت هاي فمي كانت روزيت؟ هاي ممكن بداية روزيت. يس فيري جود. هون ممكن كمان، يعني تعتمد على خيالك. يس بس these are the features of medulloblastima. هذا فيلد معبي فيه الروزيتس. Again, rosettes around a material, neuropil, هذول اسمهم هومر رايت روزيتس. طب هذا الولد للأسف طلع ما عندوش ابندايموما اللي هي بروجنوسيس منيح، طلع ما عندوش بايلوسيتيك اللي بروجنوسيس أحسن، طلع عنده high aggressive tumor. His parents asked about the prognosis and the treatment. The treatment وصرنا قايلين بدنا radiation، بدنا chemotherapy، بدنا surgery. شو الcomplications لما تعطي radiation لولد صغير على posterior fossa؟
يبطل يطول ليش؟ pituitary gland affected، الجروث هرمون affected، يس. والبيتويتري affected معناها الثيرويد هرمون affected، معناها الاي سي تي اتش affected، كل الهرمونز عنده affected. شو كمان ممكن يصير complications؟ على الفيجن، يس، فيري جود. كمان وعلى الاير حتى. شو ممكن يصير عنده other complications؟ learning disability ممكن يصير في عندهم. يعني احنا قاعدين بنعيش فيهم فترة أطول but with complications. طب كيف بقدر أساعد أهله أقول لهم البروجنوسيس تبعه منيح ولا مش منيح؟ فاطمة إذا سألوها بتقول لهم تعرفوش البروجنوسيس نو نيد. حقك، فلسفتك. بس هم بدهم يعرفوا بروجنوسيس منيح مش منيح؟ هل كل الميدالوبلاستوما زي بعض ولا مش زي بعض؟ سألوك هذا السؤال. كيف تقدر تعرف؟ شو بنعمل؟ بدنا نشوف الجينيتيك ميوتيشن اللي عند هذا المريض. الميدالوبلاستوماز فيها سيفرال جينيتيك ميوتيشنز بس في اثنين مهمين منهم الميك ميوتيشن. الميدالوبلاستوما sometimes بيكون فيها ميك ميوتيشن. اللي عندهم ميك ميوتيشن البروجنوسيس تبعهم سيء. وكلهم سيئين للاسف بس احنا بدنا نقارن. أسوأ من اللي عندهم another mutation اللي هي Wnt mutation. إذا في two types of mutations in medulloblastoma. MYC and Wnt. الميك أسوأ من الوينت. إذا بيطلع وينت لهم وضعكم شوية أحسن. متذكرين الوينت mutation والوينت باثواي؟ هذا بحب أحكيه؟ طيب ممتاز. إذا الوينت mutation تشتغل عن طريق إنه تمنع الديستركشن كومبلكس تاع البيتا كاتينين إنه يعملوا ديستركشن، سو بيتا كاتينين بيروح على النيوكليوس بيعمل بروليفريشن. كيف اقدر انا اشوف اذا المريض عنده وينت ميوتيشن ولا ما عندوش ميوتيشن؟ بدي اعمل ستين، صح؟ احنا ما عندنا ستين للوينت، ما اخترعوا لنا ستين للوينت، فشو ممكن اعمل؟ شيء معه، ايش هالشيء معه؟ البيتا كاتينين، بعمل ستين للبيتا كاتينين فبعرف انه الوينت في مشكله. هاي البيتا كاتينين ستين، شوفوا هاي النيوكلياي كلياتها ماخذه بيتا كاتينين بوزيتيفيتي. وجود بيتا كاتينين بوزيتيفيتي means انه البيتا كاتينين وصل للنيوكليوس. كيف وصل للنيوكليوس بكل هالنيوكلياي؟ لانه ديستركشن كومبلكس ما اشتغلش. ليش ما اشتغلش؟ لانه في وينت ميوتيشن. منيح؟ اوكي. هيك احنا خلصنا. اعطوا لي مقال بليز.